بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا وسهلا بكم متتبعي قناة تكويناتي في الدورة التكوينية حول المجال الزراعي. اليوم غادي نبداو معكم اليوم أول درس اللي سميناه Initiation à l'agronomie، اللي غادي نشوفو فيه quelques notions de base et le vocabulaire en relation avec le domaine agricole. في هذه الحصة غادي نبداو بعد تعريف، فغادي نشوفوا شنو هي لاغريكولتور، شنو هو لاغرونومي، وشنو الفرق بيناتهم. يعني هاد المصطلحات اللي هما كيتشابهوا وتيكون باخات اللبس بيناتهم، غادي نحاولوا اليوم ان شاء الله اننا نفسروهم بواحد الطريقه اللي هي سهله وبسيطه. فاول حاجه غادي نبداو بلاغريكولتور اللي هي لا براتيك دو لاكتيفيتي اغريكول، اللي هي الممارسه ديال النشاط الفلاحي. Donc l'agriculture, c'est une activité humaine qui consiste à cultiver les champs en plus de l'élevage. يعني في الزراعة أو في الفلاحة كاين جوج حاجات، كاينة خدمة الأرض والزراعة ديالها، وكاين تربية المواشي. الهدف من الفلاحة هو أنه كنحاولوا نوفروا الغذاء للإنسان، يعني الحليب، اللحوم، المشتقات ديالهم، كذلك القطاني، الحبوب إلى آخره. Alors que l'agronomie, c'est l'apport aux activités agricoles de connaissances scientifiques et techniques nécessaires. يعني l'agronomie كيجيب لنا معارف علمية وتقنيات جديدة باش نحسنوا سبل الإنتاج ديالنا. L'agronomie est la science visant à comprendre les mécanismes en jeu en agriculture et à les améliorer. يعني l'agronomie كيحاول يفسر لنا الظواهر والتقنيات والممارسات اللي كيداروا في المجال الفلاحي، وكيحاول انه يحسن لنا داك الممارسات وداك تقنيات الانتاج اللي كتستعمل. Ceci donc explique que l'on parle parfois de sciences agronomiques. يعني في هذه الحالة كنهضروا على العلوم الزراعية. دونك لاغريكولتور هي الفلاحة، لاغرونومي نقدروا نقولوا بأنها هي الزراعة، أولا كنقدروا نربطوها بأنها هي مجموعة ديال العلوم والتقنيات مسخرة لأجل خدمة الفلاحة. دابا غادي نشوفوا لا ديفيرونس بين ان اغرونوم و ان كولتيفاتور. ان كولتيفاتور اللي هو المزارع اولا الفلاح، الوغ كو لاغرونوم هو داك الشخص اللي عنده درايه في المجال الفلاحي، يعني عنده العلم والدرايه بالتقنيات والممارسات اللي كيداروا. يعني هذا السيد هذا كيدير تجارب كوسوسوا في الحقل اولا في المختبر. كذلك هذا الشخص كيقد يدير لنا البحث العلمي في المجال الزراعي، ويجيب لنا طرق ومعارف وتقنيات جديدة اللي غادي نقدو نحسنوا بها الانتاج ديالنا. Un agronome requiert donc de grandes connaissances scientifiques sur l'ensemble des applications techniques et stratégiques du champ, alors que le cultivateur n'a pas cette connaissance approfondie des choses. Il peut appliquer des techniques sans savoir vraiment l'origine ou la cause de la technique. يعني le cultivateur على المزارع كيطبق تقنيات وممارسات اللي هو ما عرفش بالضبط فين جات اولا شنو كتقد تعطي كتأثيرات واحده اخرى من غير داكشي اللي عطاتو. alors que l'agronom كيحاول انه يشوف هاد الممارسات ويدير عليها التجارب ويعرف اشنو ممكن تعطينا ومن جاتنا هاد الممارسات، وكيحاول انه يزيد عليها واحد المعارف اللي هي تقنيه وعلميه، وكيحاول يحسن لنا هاد الممارسات هادو. نشوفوا كذلك للفاج اللي هو لا برودكسيون انيمال، الانتاج الحيواني، اللي هو لا برودكسيون اي لونتروتيان دو بيتاي، اللي كنديروا فيه الانتاج والعنايه بالحيوانات، يعني لي زانيمو دوميستيك ولا كنسميو لي زانيمو اوتيل
او لا نقدروا كذلك نسميهم لي زانيمو دو لا فيرم، يعني حيوانات الاليفه، الحيوانات النافعه او لا حيوانات الضيعه. كاين كذلك مصطلح ديال لاغرو اليمونتير او لاندستري اليمونتير او لاندستري اغرو اليمونتير اللي هي الصناعات الغذائيه. Donc c'est l'ensemble des activités industrielles qui transforment les productions issues de l'agriculture en produits alimentaires destinés essentiellement à la consommation humaine. يعني في هذا القطاع هذا ديال الصناعات الغذائيه اشنو كيطرا؟ يعني داك المنتوجات اللي جايين من الفلاحه كيتم التصنيع ديالهم والتحويل ديالهم باش يعطينا واحد منتوج نهائي اللي الوجهه ديالو هو الاستهلاك الادمي او البشري. كاين كذلك مصطلح ديال لا كومباني اغريكول او لا الموسم الفلاحي، اللي هو واحد المده اللي فيها اللي كتبتدي من الزرع الى الجني انتهاء بالبيع ديال المنتوج ديالنا، اللي في هذه المده كيتم التحديد ديال الثمن ديال البيع ديال المنتوج في السوق. Donc la compagnie agricole c'est une période de 12 mois pendant laquelle une récolte est mise sur le marché ou vendue. كذلك c'est une période annuelle de référence pour la fixation des prix agricoles. غنهضروا كذلك على مصطلحات اخرين من ضمنها لو سيكتور اغريكول او اللي هو القطاع الفلاحي. ففي الاقتصاد كاين مجموعه ديال القطاعات: القطاع الاولي الثانوي، كذلك قطاع الصناعي، قطاع الخدمات الى اخره. فلو سيكتور اغريكول il est défini comme étant le secteur d'activité économique dont la fonction est de produire un revenu financier à partir de l'exploitation de la terre ou la culture et de l'animal de ferme اللي كنهضروا في هذه الحاله على l'élevage. Donc le fait de cultiver les terres et l'élevage génère des produits. هاد les produits هادو une fois vendus ils génèrent واحد le revenu. Le revenu هذا l'ensemble ديال les revenus كيعطيونا le revenu ديال واحد القطاع اللي هو le secteur agricole اللي هو واحد القطاع اقتصادي حيوي خصوصا في بلادنا. كاين كذلك مصطلح اخر اللي هو لا فيليير دو برودكسيون اغريكول اللي كنقدروا نربطوا معاه كذلك واحد المصطلح اللي هو لا شين دو فالور اغريكول. دونك كيفاش غادي نعرفوا هاد سلسله الانتاج الفلاحي؟ غنعرفوها بانها سي ان ديكوباج du système productif pour mieux comprendre les dynamiques d'émergence, de déclin et de reconfiguration de ces composantes. Donc c'est l'ensemble des activités à valeur ajoutée nécessaires pour conduire un produit ou un service à travers les différentes phases de la chaîne de valeur. C'est donc la relation input-output tout en liant l'amont productive et l'aval consommation. دونك غنشرحوها بطريقه سهله. دونك سلسله الانتاج الفلاحي كتبتدي من مرحله الانتاج عند الفلاح انتهاء بمرحله الاستهلاك عند المستهلك النهائي، مرورا بمجموعه ديال المراحل اللي من بيناتها البيع، التحويل، التعليب الى اخره. كناخذوا كمثال لا فيلير اوليكول يعني سلسلة إنتاج زيت الزيتون. هنا واحد لو شيما أو واحد الخططة اللي غتشرح لنا لا شين دو فالور أغريكول كيفاش دايرة. فأول حاجة كنبتديو بلا بروفيزيونمون أون انترون أغريكول يعني الشراء ديال المدخلات الفلاحية أو المواد الإنتاج. كندوزو المرحلة ديال الإنتاج، من بعد ملي كنتجو كيتم لا ريكولت يعني الجني. داك المنتوج ديالنا عنده دو ديستيناسيون يعني جوج الوجهات، يا اما كيمشي لا ترانسفورماسيون يا اما كيمشي لا كوميرسياليزاسيون دو برودوي نون ترانسفورمي يعني كيتباع كما هو او لا كيتم التحويل ديالو.
دونك في لا ترانسفورماسيون كنهضروا على لو كونديسيونمون، لو ستوكاج اي لو ترونسبور ديال لو برودوي ديالنا، باش في الاخير كيدار لا كوميرسياليزاسيون دو برودوي ترانسفورمي، يعني محول. في الحاله الثانيه كيدار لا كوميرسياليزاسيون دو برودوي نون ترانسفورمي. كاين جوج حالات، يا اما كدار لا فونت فينال ديريكت سور لي مارشي، اولا كيدار لا فونت اوز انترميديير، يعني هادوك لي كوليكتور اولا لي غروسيست، اولا اللي كنسميوهم الوسطاء. دونك هنايا غادي نشوفو شنو هما لي نيفو دو لا شين دو فالور. يعني اول حاجه كاين المرحله ديال لابروفيزيونمون اون ماتيير بروميير اي اوتر انترون، يعني المواد الاوليه والمدخلات الفلاحيه، تزود بها، كيتم التزود بها. في المرحله التاليه كيتم لا برودكسيون، يعني في هذه الحاله كاينه مجموعه ديال لي فاكتور او عوامل الانتاج اللي كيتدخلوا باش تتم عمليه ديال الانتاج ديال المنتوج ديالنا. موراها كتجي مرحله ديال لا فالوريزاسيون اي دو لا ترانسفورماسيون، يعني كيدار التسمين ديال المنتوج والتحويل ديالو. فمثلا كنديرو السيشاج، لي كونسيرف، لا كونفيتور، لو جو، لو سيروم، لا بودر سورجولي اولا الباط. يعني كاين مجموعه ديال الطرق ديال التحويل اولا ديال لا ميزون فالور ديال لي بروجي ديالنا اولا ديال لي برودوي ديالنا. المرحله التاليه اللي هي لو كونديسيونمون، دي فيها كيدار لومبالاج اي ليتيكتاج، يعني داك البرودوي ديالنا كيدار لا ميزون لومبالاج ديالو، وكدار له ليتيكيت اللي فيها مجموعه ديال لي زانفورماسيون على داك لو برودوي ديالنا. كاين كذلك لي سيرفيس لوجيستيك اللي هما لا مانيتونسيون، لو ترونسبور، لو ستوكاج، لو ريفراديسمون. كاين في المرحله اللي موراها كيجي لا كوميرسياليزاسيون، يا اما كيدار ليكسبور ديال المنتوج ديالنا اولا كدار لا فونت ديالو سور لو مارشي لوكال. لا فونت كدار يا اما اون فري، يعني منتوج كنبيعوه طري، اولا اون فراك، اولا ابخي فالوريزاسيون. المرحله ديال لا فالوريزاسيون كذلك كنهضروا فيها على لا فالوريزاسيون ديال لي سو برودوي اغريكول، يعني داك ملي كنتجو اولا ملي كنحولوا داك المنتوج ديالنا مثلا باش نستخرجوا منه واحد الماده اللي بغيناها، كاين واحد المواد وحده اخرى كتبقى. يعني هاد المواد اللي كتبقى ما خصناش نلوحوها في الطبيعه، نلوثوا بها الطبيعه اولا نضيعوا فيها حنا، يعني حتى هي كنحاولوا نديروا لا فالوريزاسيون ديالها حتى هي ونستافدوا منها. دونك في هاد الحاله كنهضروا على فالوريزاسيون دي سو برودوي دو لاغرو اندستري. ناخذوا الحاله ديال قطاع الزيتون، كنهضروا على لي مارجين اولا لي غرينيون ديال لا تريتوراسيون دو لوليفي، يعني في المعاصر ديال الزيتون ما كتعطيناش فقط زيت الزيتون، بل كذلك كتعطينا داك لي مارجين اولا داك لي غرينيون اللي كيشيطونا في اخر ديال عمليه العصر، هادوك حتى هما كدار عمليات ديال التحويل ديالهم كذلك كنستافدوا منهم. في الاخير كنساليو بلا كونسوماسيون، اللي هو في هاد الحاله دي كنحاولوا اننا نديرو لا ساتيسفاكسيون دو لا دوموند ديال لو كونسوماتور فينال، اللي هو الهدف الاخير هو انه نرضيو المستهلك النهائي باش نعطيه واحد المنتوج اللي هو مزيان بجوده عاليه وبثمن مناسب وبالمواصفات اللي هو بغا. كاين كذلك مصطلحات اخرين كمثال لو بي اي بي اغريكول او لو برودوي انتيريور بروت اغريكول، اللي هو المنتوج الداخلي الخام الفلاحي. دونك باش كنعرفوه بلي انه سي ان اغريغا او لا سي ان انديكاتور ايكونوميك برينسيبال qui permet de mesurer la production, c'est-à-dire l'ensemble des valeurs ajoutées dégagées des agents économiques, des agents économiques résidant à l'intérieur d'un pays donné. C'est une manière d'apprécier la richesse d'un pays et le niveau de vie des habitants. Donc المنتوج الداخلي الخام كيعطينا فكرة على الانتاج الداخلي خصوصا ديال القطاع الفلاحي، يعني شنو هما لي زاجون ايكونوميك اولا الفاعلين الاقتصاديين اللي كاين داخل البلاد، سواء كانوا مغاربه اولا اجانب. المهم ان عمليه الانتاج كدار في وسط البلاد ديالنا، يعني داك القيمه المضافه اللي هي كتجينا من هاد الفاعلين الاقتصاديين، المجموع ديالها كيعطينا لو بي اي بي
agricole. غنشوفو مصطلح واحد اخر اللي هو لا سيرفاس اغريكول ايتيل اللي كنرمزولو بالاس ا يو، يعني مساحة فلاحية صالحة للزراعة. Donc c'est un concept statistique destiné à évaluer le territoire consacré à la production agricole. يعني كيعطينا المساحة الصالحة للزراعة. يعني في البلاد ديالنا مجموع ديال المساحة اللي عندنا ماشي كلها صالحة للزراعة، يعني فيها أراضي قاحلة، الصحاري، الجبال، الأراضي اللي فيها الحجار، يعني ماشي كلها صالحة للزراعة. يعني الأراضي اللي هي صالحة للزراعة هي اللي كنسميوها الاس اي لا سيرفاس اغريكول ايتيل، وكنرمزو ليها بالهكتار، يعني وحدة القياس اللي هي الهكتار، اللي هي كتساوي لنا 10,000 متر مربع، يعني واحد البقعة اللي فيها 100 متر على 100 متر. دابا غادي نشوفو شنو هو لا برودكسيون اغريكول، شنو هي لا برودكتيفيتي اغريكول، وشنو هو لو روندمون دي كولتور ولا لو روندمون اغريكول. دونك في لا برودكسيون اغريكول كنهضروا على لا برودكسيون اغريكول فيجيتال اي لا برودكسيون اغريكول انيمال، الانتاج الفلاحي النباتي او الانتاج الفلاحي الحيواني. Donc l'importance de la production végétale est liée aux surfaces récoltées, à la production par hectare et aux quantités produites. يعني كنهضروا على البرودكسيون كنهضروا على لا سيرفاس ريكولتي، يعني مساحة مزروعة مضروبة في لا برودكسيون بار هكتار، يعني كل هكتار شحال عطانا د الانتاج، شحال الطوناج اللي عطانا، يعني شحال المساحة اللي زرعناها في الطوناج ديال كل هكتار غتعطينا الكمية المنتجة. دونك هذه هي الانتاج الفلاحي. كاين كذلك لا برودكتيفيتي اغريكول هي الانتاجية الفلاحية. Donc la productivité agricole, c'est le rapport entre la quantité produite et les moyens utilisés pour cette production. La productivité est en lien avec les notions de rendement, d'efficacité et d'efficience. Elle permet de mesurer le degré de contribution d'un ou de plusieurs facteurs de production mis en œuvre à la variation du résultat final dégagé. يعني شنو الفرق بين la production et la productivité؟ هو في لا برودكسيون كنهضروا على الانتاج، يعني كونتيتي اللي انتجنا الكميه الاجماليه المنتجه، الوغ كو في لا برودكتيفيتي كنهضروا على الكميه الاجماليه المنتجه ولكن في علاقتها بعوامل الانتاج اللي استهلكناها. يعني كاين فرق بين واحد الفلاح انتج ليا 100 كيلو ديال الزرع واستهلك ليا 10,000 لتر ديال الماء، واحد اخر انتج نفس الكميه ب النص ديال الكميه ديال الماء اللي استهلكها الفلاح الاخر، يعني كاين فرق هنا. دونك في هذه الحاله ديال الانتاجيه ديال الفلاح الثاني احسن من الانتاجيه ديال الفلاح الاول، حيت عوامل الانتاج اللي استهلكها الفلاح الثاني قل من عوامل الانتاج اللي استعملها الفلاح الاول باش ينتجوا في الاخير نفس الكميه. دونك هذا هو الفرق اللي كنهضروا على لا برودكتيفيتي ولا برودكسيون. كنهضروا كذلك على لو روندمون دي كولتور اللي هي لا كونتيتي de produits végétaux obtenus par unité de surface récoltée. Elle est obtenue en divisant un tonnage par une superficie récoltée et elle est exprimée en tonnes par hectare. يعني كنهضروا على الروندمون تنهضروا على طوناج في الهكتار، يعني الكمية على وحدة المساحة. يعني نقدروا ناخذ واحد جوج فلاحة كل واحد عنده هكتار، الاولاني نتج ليا 25 قنطار، الثاني انتج ليا 50 قنطار، يعني الثاني انتج ليا الدوبل ديال الكميه اللي انتج الفلاح الاول، مع العلم انهم عندهم نفس المساحه. دونك لو روندمون ديال الفلاح الاول حسن من لو روندمون ديال الفلاح الثاني، الروندمون اللي هو المردوديه. كاين كذلك واحد دو نوسيون اللي هما مهمين اللي كنخلطوا بيناتهم، اللي هو لاسولمون اي لا روتاسيون دي كولتور او اللي كنسميوها كذلك لا سكسيسيون كولتورال اللي غادي نشرحو كل وحده بوحده. دونك l'assolement هو la répartition des cultures de l'année entre les parcelles d'une exploitation. L'assolement est donc une technique agricole qui consiste pour un agriculteur
a divisé ces terres en des sols, يعني des morceaux de terre. L'assolement est la diversité géographique des cultures à un moment donné. دونك شنو هو l'assolement؟ هو واحد القطعة ديال الأرض، هاد القطعة ديال الأرض في نفس السنة ما كنديرش فيها نفس الحاجة. يعني هاد القطعة ديال الأرض مثلا ان هكتار نقدر نقسمها على 4، وكل 4 هكتار ندير فيه واحد النوع ديال الفلاحة. على العكس ديال لا روتاسيون دي كولتور على لا سكسيسيون كولتورال اللي هي سي لا سكسيسيون دي كولتور سور اون ميم بارسيل او فيل دو طون. يعني في لا روتاسيون دي كولتور يعني في نفس القطعة ديال الأرض هاد العام كندير فيها فلاحة وحدة، العام الجاي كندير فيها حاجة وحدة أخرى، العام اللي موراه كندير فيها حاجة وحدة أخرى. يعني شنو الفرق بين السولمو ولا روتاسيون؟ هي أنه في السولمو عندي واحد القطعة ديال الأرض في نفس العام كندير فيها مثلا 4 ديال الفلاحات، يعني كنقسمها على 4، يعني جو لا ديفيز اون 4 سول او لا اون 4 مورسو دو تير. يعني في نفس العام كندير 4 الفلاحات في نفس القطعة ديال الأرض. الوغ كو في الحالة ديال لا روتاسيون دي كولتور يعني في نفس القطعة ديال الأرض هاد العام كندير فيها فلاحة وحدة، يعني واحد النوع، يعني كندير فيها مثلا الشعير. العام الجاي غندير فيها الزرع، العام اللي موراه غنخليها اون جاشير يعني خاوية اولا راكدة. هنا واحد الشيما اولا واحد ليكزومبل درنا سولمون تريينال اسوسي ا اون روتاسيون كولتورال. يعني في هذا المثال هذا عندي جوج بيهم، يعني عندي لا سولمون سور 3 زون اسوسي ا اون روتاسيون كولتورال. يعني في العام الاول البقعة الأرضية أو القطعة الأرضية ديالي قسمتها على 3، في البارتي اللي بالخضر درت فيها الأورج، اللي بالصفار درت فيها البلي، اللي بالقهوي أو بالكري درت فيها خليتها راكدة يعني اون جاشير. العام اللي موراه قلبت البلاصة اللي كنت دار فيها الشعير درت فيها جاشير، واللي كنت درت فيها جاشير درت فيها البلي، واللي كنت درت فيها البلي درت فيها الأورج. العام الثالث عاوتاني درت الدورة ديالي، يعني بحال شتو دابا البلاصه اللي كانت بالخضر اللي درت فيها الورج هاد العام، العام اللي موراه كانت اون جاشير، العام اللي موراه كانت اون بلي. الوغ البلاصه اللي كانت في السنه الاولى اون جاشير، في السنه الثانيه درنا فيها لو بلي، في السنه الثالثه درنا فيها لورج. يعني في هاد الحاله هادي ديال في نفس السنه نفس القطعه ديال الارض قسمنا على 3، يعني في هاد الحاله كنهضروا على ان سولمون. الوغ ملي كنهضروا مثلا على هاد البارتي هادي اللي درنا فيها لورج هاد العام، العام الجاي درنا خليناها اون جاشير، العام الثالث درناها اون بلي. في هاد الحاله هادي كنهضروا على روتاسيون كولتورال او لا سكسيسيون دي كولتور او فيل دي طون سور لا ميم بارسيل او لا لو ميم شون. دونك في هاد الحاله هادي في هاد المثال عندي ان سولمون تريينال اون بليس ديال لا روتاسيون كولتورال. كذلك كاين مصطلحات من قبيل لي تير كولتيفي، لي تير جاشير اللي هما غادي نشرحوهم. دونك اون تير كولتيفي سي اون تير ارابل اللي هي اولا دونك اون تير كولتيفي اولا اون تير ارابل سي اون تير كي بو تيتر لابوري او كولتيفي، اللي هما نقدروا نحرثوها اولا نقدروا نزرعوها. دونك هذه هي لا تير كولتيفي اولا تير ارابل. Les terres arables comprennent les terrains en jachère et les terrains portant des cultures. يعني تقدر تكون عندي واحد اون تيغ ارابل يعني قابله للزراعه. هاد الارض اللي هي قابله للزراعه يا اما نقدر نكون حرثتها وزرعتها يعني فيها الغله، او لا نقدر نخليها اون جاشير نخليها راكده. La terre jachère c'est une terre cultivable laissée au repos temporaire pour permettre la reconstitution de la fertilité du sol. دونك واحد الارض اللي هي خليتها اون جاشير اولا خليتها راكده اللي هي واحد الارض قابله للزراعه اللي نقدر نزرعها، ولكن انا خليتها مؤقتا راكده. علاش؟ باش نحاول انني ندير لا ريكونستيتيسيون دو لا فيرتيليتي دي سول، خصوصا لا فيرتيليتي بيولوجيك اي لا فيرتيليتي فيزيك ديال السول، يعني كنخلي الارض كترتاح. كاين كذلك بعض المصطلحات بحال ان شون ان فيرجي اون بارسيل، يعني واحد الطرف ديال الارض نقدر مثلا نسميه ان شون، نقدر نسميه ان فيرجي في الحاله ملي تيكون فيها الشجر المثمره، ونقدر نسميها اون بارسيل يعني ان مورسو دو تيغ. كاين كذلك مصطلحات بحال اون فيرم، اون اكسبلوطاسيون اغريكول، ان دومين اغريكول، اللي هي واحد الملكيه اللي هي فيها مجموعه ديال الزراعات اللي هي كنديروا فيها الفلاحه، كنديروا فيها الانتاج الحيواني.
كنهضروا كذلك على اون كولتور او لا اون بلونطاسيون، يعني زراعة مثلا لا كولتور دو لا طوماط يعني زراعة الطماطم. اون بلونطاسيون دوليفي يعني زراعة او لا ارض اللي فيها الزيتون. كاين كذلك بعض المصطلحات بحال مثلا كيهضروا على قطاع الزيتون، كنسمعوا مصطلحات بحال اولي كولتور، اوليفغي، اوليفيي، لي زوليف. دونك شنو هي لولي كولتور؟ اللي هي لا كولتور ديال لوليفي يعني زراعة الزيتون. اوليفغي اللي هي لا بلونطاسيون دوليفي او لا ان فيرجي دوليفي، اللي هي المكان اللي فيها زراعة الزيتون، يعني مكان او البقعة اللي فيها الزيتون مزروع تسميوها اون اوليفغي. لوليفي اللي هي لاربر دو لوليفي يعني هي شجرة الزيتون كسميوها لوليفي. لي زوليف اللي هما لي فخوي ديال لوليفي، عفوا هنا لي فخوي افيك اس بلاص او. دونك لي زوليف هما لي فخوي دو لوليفي. دونك كنتمنى ان هذا الشرح هذا اللي هو حاولت انه يكون مبسط شيئا ما نال الاعجاب ديالكم، وان شاء الله غيكون ان شاء الله غيكون هنالك مزيد باذن الله، وكنتمنى انكم استفدتوا معنا والله الموفق. والسلام عليكم.